لحم بالرمل وبالملح في القدر الكاتم أو قدر الضغط، نرص الرمل ونرص الملح فوقه. بعد ذلك نبدأ نرص الملح فوق الرمل بهذا الشكل. الرمل الأساسي يكون عازل ما بين قاع القدر وما بين الملح واللحم. العادة هذا التتبيلة اللي هو كمون وهرد اللي هو يسمونه الهردة وبزار مشكل، ونبدأ نرصه بهذا الشكل، نرص اللحم بهذه الطريقة فوق. وبذلك اكتملت عملية رص اللحم. الهرد اللي غير الناطقين بها اللي هو يسمونها الكركم، نحطه على نار عالية لمدة 5 دقائق، ثم نقصر النار نخليه نار متوسطة لمدة 1:10 دقائق. هذا اللحم بعد مرور ساعة بالضبط كشفت عليه تأكد منه هذا هو مستوي ولحمة طرية وعلى كيفكم. شوفوا كيف منسلخ اللحم على العظم. نجهز الرز. طبعا أنا أحب الرز يكون بالبهارات والبصل وكذا نزبطها، ما أحبها أبيض سادة. الآن بعد ما حطينا البصل والبهارات والموية أضفنا شوية زيت زيتون عشان الرز يجي متماسك، يجي لين قصدي. والآن قبل ما نقفل القدر نضع حبة ثوم بهذا الشكل، تعطي نكهة وتعطي طعم في الرز، ونقصر النار على نار هادية. نعطي نظرة على الرز نشوف ايش صار عليه. ما شاء الله مضبوط. والآن نجهز الكشنة حقة الرز اللي مكونة من الزبيب والصنوبر والكركم وقليلا من الرز بعد ما استوى. ونطلع اللحم بهذا الشكل نقوم نرصه. شوف هذا الشكل حقه كيف ما شاء الله تبارك الله. طبعا الملح لصق في الرمل. هذا الملح شوف أصبح قاسي لأنه تفاعل وتماسك مع الحرارة، لكن اللحم ما في أي طعم للملح نهائي. وسموا بالله. والله يا هو قطن قسم بالله ما شاء الله تبارك الله. هيا كلوا بالعافية وما يمتي أنت ومع عمر، الله يحييكم.